الدراري، معكم خوكم سموزو. رجعت لكم فيديو جديد وفيديو 40 كما العادة. الدراري، جبت لكم واحد ال glitch. الدراري، شي حاجة ناضيه. الدراري، كنطلب منكم السماحه. الدراري، تعطلت عليكم بزاف هادشي ديال الجليتشات والسكريبتات. كما كتشوفوا معايا الدراري، جبت لكم اليوم هاد ال glitch ديال دراغون بول. الدراري، شي حاجة اللي glitch ديال الشركة ديال دراغون بول مازال كاع ما تحط. الدراري، جبت لكم glitch ديالو. glitch الدراري، خصك واحد الشخصية ضروري سميتها كايروس. الدراري، هي الشخصية. الدراري، هذه هي الشخصيه، خص تكون عندك هاد الشخصية وشي Kindness and restraint, هي هذه الشخصية. turbulence and desire. هذه الشخصية الدراري. Shake off the shackles within you. الشخصية الدراري، صافي كيخدم. Shake off the shackles. المهم الدراري، ما علينا، ندوزو طريقه، نخليكم مع طريقه التركيب وتهلاو. وهذه هي طريقه كما كتشوفوا الدراري، غندو طريقه التركيب. طريقه التركيبيه ديال الدراري، غتمشي توريك على السكريبت اللي هو هذا الدراري، هو هذا الاول هذا. غتوريك عليه ضغطه واحدة دير استخراج هنا، غتلقى واحد اللعيبة الدراري سمي يخرج لكم واحد الملف سميتو سموزو سكين. غتوريك عليه، غتلقاكم TTS فري فاير، دير لها قص. غتوريك ضغطه واحدة الفوق، دير اندرويد، غتمشي لل data وغتحط الملف، دير تطبيق على جميع الملفات، استبدال. بصحتك السكريبت اخويا. وكنقول لكم الدراري، ما تنساوش معكم ديك ال like، subscribe، وفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل جديد، وتهلاو.